تايا أفكرني تفوتون دي خالت بالكارش لم تايا تدليها سوي الخواجع حل ولا مالت يكال نيرو نجر قلنا يما أنت فقرتي حاز خايل تحل بقى عرياني قالت لي هم هلا أيز تجنزون لنا قلنا روحوا نغاد زلنا مالتي زي أكويل لي مجمرة حدا من قد كوينا خن هوز قبلنا هم تزبها لزلو سكفات له جزعلو تايم صوت سكفات تاي سلله هون سكفات لمسلم مسكفا أكل سلله كوي زي متش نجرتو يو سلازي خد سباخ زي هون التوالس مجمرة تفوتون ندي حال بليل ترجع سلازي تحزنا أنا نسب خزنو لنا سكت مجمرة سكت كو فقري بزمان قد زي كوي رانايت مصح قدس مثلا بخالي من قد ينار يزلنا قدم مؤفار خلاف تزوس ما نخوين خاقات خد من سلاز هون خاقات سبخ بسرعة أطرح كوي تطيق مصح قدس فقر بعلوس لعل كل مخاني تقليز في الله يفتو أولس قدس بأولس ونفت قدما يقرن تصل قال طريقهم زي تجارخ صاديت هاو زع تجارخ سي بلاي فقر جنت أي لولا كنتو مال كنت دخام تاي كنت دخام يدهنا ناقزام كلنا وشتنا خنفتشنينا حق اللي من نجار تسللي بيت كريستيان كابيتم كفلا زمن الحالفة وزخ ساعات التواردة اللي أبيت كريستيان حق خن الناجر تيلنا مالتي تدلي عينة مكارات هاليو بوش تخام الرامي تخالي لا تنتلتل كل المري أي صغر خالي يقول ناي حدا حاوناس أجمس ناس أجم كنجبر زي خالنا ينا مزحتنا ببجز أخوين لسحق أمبر زس أجم زينا بقاليكو ناتي نبيت كريستيان قداي كوي خالي هم خالي أخم من عدهم وعلمه بزيك نعرّينا زينا يلوكاس خلط أف تحت واه زي تخالي نقول بيت كريستيان التجالس أصل الزمن هذه لبسال توارد في الزمن ملك عقير إن يزن هذه فلذي زي أم تم خمزي أم زولو حدا أماني كريستيان خجورم زجبا أباناي أو كان بالعل زلوا يندحر كرّ زي الغينو نايمان بمفارنا طرح دينا سبن الوقت اللي أنا حسب يلت ياقي خبت ياقي زروس قدم الله سكتون قل مهاد ناس ناي فقروا على لنا حدا وعلة النقبر سدس مال النير الحد سبات للساعة عمل الفيلم سلام وين مزخل خم ببعد معهم خم ببدرجة مزكاور زنكاور زي تسأري بتخكلين يازيك خن زقب أمبر خزي منافق أنز عند الله بيت كريستيان تعبى بيت كريستيان بزحنا قر يفتزخ زمان وقات الشاقرة المسألة بيت كريستيان أو زخ الساعات بتم صلاة يوم لنا نبلون زلنا سبات ونزي تجورة بيت كريستيان مكر أزرق خوات لنا قري نجار كن صبوا كذا خس ساعات صبوا نخد خلينا كلنا نسمع معنا بربيت كريستياننا ليك أو أنتم عيسى أنتي تغكل يوم تلوالهم محواتنا سلطانة يدلي تمرتي يدلي سلطان هارون كل شيء إحنا سلطانة يدلينا بتتحتوا يخلون سلطانة يدلي نجار كن تحن تعباي سلطانة بزح سلطين خاجز يلي توسد فقر التبهالجن أو كل سؤال لا تسأنا زيامه لذي قال خن سلطانة خير الديخان ويسألنا نفردنا نولن هذه ويس بز خزل لنا يوفرنا خنا فردنا لولجن فبيل سقاتي زلنا وانجيل كونا عنتو كوكور حاونا مجهد استناجرنا وانجيل مالتسي بسراتي مو بحارس زرواي خنا يلو هو لك زرواي خنا وانجيل هيوتي أو زودا أخلو بركة خوين زل العالم بر بزروا خمنا تراس ساعة نجرك عليه خنا خور مالختي تلو كوي ثلاثة يوم لخلنا أنا الإجالي ولا خيون أنا وأنت تقول لنا نجر كمل تخينا حدا حواي ونخم والناس أي خلمه لفقر بر يخفت مجمرة مو تبر حدا يخل زيب الخنا يقدس باول ستايلو اسمره لي تأبي أنكس زملو الجبر وبزهان مكلان لا أي سبرت خفيت الله مسألة قدامه بزحات مكلان قنيوني لذا عنك فات الخنا ونقل بتخكل كيسف تا عنده استناجر خياك الله هوتين خياتني هواجع برخا كاتيمة بجزالته الكالنيرة خازن ديام تو كبرخا بالعلس توناي كاتي مشت يصقم غيني توشت ده قرب كبر بوتا لله خزي دبيتك شان صقم لا زله زدري يحيز الله اللوس كعجب زي خالنا في الطالب بتزلنا يونس تمسجن زي بزع سنة زي خاين خا ونجيل كسبخ زي خاين خا ناجزير ملك تفلقكم أجزير تفلقكم كتحتي لخا حوكها في إرخا زلوا نجارات ترى نجار لا قدف خاكوي نشتي نجار كحلف زقبهم لحلف خلا رجس خاطر زي خير خا نجارات كلهم لا تبقى خان دقاقم خال زي تخينوا سبات وزير بحلنا لو يوم العالم موقعينا خين نازل لنا بصرون حق من نجارون لما نافق أن لا نوقع لنا نبر منافق مالت كفتنا على الخاز ندحر له أمتشو لو حطنا نجارات بزحات يوم يلم نيرم حدا كور حاونا منيهم حدهم لكو حطنا بزحات يوم لمو حاطون متشواتنا حقي إذن التراطر سوينا أمين إننا نقبل لو يكنا محاش تغين كاوز غز ساعة يفلتين بر لمو حاطون متشواتنا ويلي تفل عليه زي تحالل سعق
حدا بتحدا دسلوله خم يجرو خم زيخون أبوتاتنا على مقنن نسمع عمزلنا أبوتات أو عبيت لك أنا بقصاتكو بزي يجبوا أكل لا تورد رزقنا أبوتاتكو زي خم حدا سويلنا دنا كنوصل أنا بزي أزلوا أبوتاتي خمسة لدلخو عين السنفنا يهلوني بزي يجب أنا جرك زنت ولا يدلي بسرعة يدلي اللي قال لهم كيتحاسوا ما نمبوا بسرعة نحن نكون كرني أنا إلا عنا سلازي تاكرسوس لها وانجيل الساعة تفوتوا النديها تلك على سلا أي عبا ملختيا نخنياتو فوتي ليت الأخ ملختني أي فر فوتي ليت الأخ ملختني أي فر تفلالي وحد لو حد دنب لو حد من قد زي مز أي فرال خذون تنفلتن خلنا فينا نالله نرجف فرصنا حق أملاخ فلتن ليس هو فلتن تنلصنا حنكر كر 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 لانيو يرجفا ساعة نرجفنا حدش هذا حدا باقي صبغ زمن تمصفلت هاي قبراس تلنا ورج أقرن تايخان تلنا ورج أقر يرجف ما حدش يشلت البهلا من فلت أواقع خذتلنا ورد رعتنا خلو دروينا مو خم حدش كاوز خزي خلنا ونكن الأخ حدا خيلنا للي بعلنا تتخاويرنا مجمر على زي أنا صرح الله تخينا زي أصرحنا حدش من قد نخلينا نبر بز خزل لنا ينجيم أنت مثالي خلنا هذا أونك أسيس نجا نيرم قدم خم تخزل على حوي لكن يتقداي ودي أيه أحرق كنت قاصد ما يمسي تفتنا يحلفوا ويا أوياتهم أحرتاي لهم تاونك أسيسون برتعي منهم ما تهم مع أباتي لهم أبيت أنا كودي كنت هوني لكم لخكوس وإلى خي مسلكم تايدا أي خوينهم تابي تكريسيان كوت عاصي أي سبب لاي ما همزة خزني يخم واخينهم ما تاي تقول لا يخم بيتكريسيان همزة ترحمني يخم خزي لقول فتخوين من لك خفتاني رئي بزا هزني يخم واستحيزكم يخم متخفتوا وإلهم إذا ما قد زي أمانة الفهم سلازي بزا خزني أنا يا كايدا أنا قد ما هزني وحنكرا لي ما شاشخا سوي لهم إلي خدلوا لي خاني جن ملينا كاول بنانا نص أخوينا خلنا تخايرنا تخيدنا جن توسوت بوتا سفحيو أزاي تسين ومر تابي تكريسيان صقا بزحي وهو تعاون سفحي لكل زخان صقا يزلو نجر جن أزاي طبي سلتي جن أزيهم كله يقدر لهم كزيهم سلل يقدر لهم كاوزي كن دحن حايرنا خمس صبغ تخين صبغ ينبر بزخم زي عينت جاي خاني